مسلسلنا بيبدأ في عالم السوشيال ميديا اللي خلى الناس بتضحك على بعض عشان يركبوا الترند. في بنت عندها حساب باسم العرافة، وشخصيتها غريبة شوية، بس اللي مميزها إن توقعاتها دايما صح. مش أقصد توقعات بسيطة زي الطقس، لأ، دي بتتنبأ بنهايات الناس وطريقة موتهم كمان. نرجع بقى للموضوع. في محقق قاعد في عربيته بيقلب في الفيديوهات وبيرسل ريلز لبنته، لكن هي مش بترد عليه. ده مش غريب عليه لأنها دايما مخصماه من زمان، وفي نفس الوقت هو مستنيها تحن. على الناحية التانية في شاب واقف قدام اسم الشرطة وشغال فيديو للعرافة. فجأة بيطلع مسدس من جيبه ويضرب طلقة في الهوا. كل رجال الشرطة كانوا موجهين أسلحتهم ليه، والشاب بيحاول يقاوم. بعد شوية بنعرف إن الشاب ده يوتيوبر مشهور وبيعمل مقالب، والمسدس كان مزيف، بس كل الموجودين اتخضوا. صاحبه شون سمع الخبر وراح على المستشفى وهو شغال لايف. الدكتور حاول يطمن أهله، بس الحالة مش تمام، الشاب هيفقد وعيه شوية. شون كان مستغرب من اللي حصل وسأل صاحبه ليه ضرب عليه نار، مع إن المسدس كان فاضي، لكن الإجابة مش جت وكلهم اتوتروا بسبب سلوك الشاب ده. نرجع بقى لمباحث الإنترنت اللي لاحظت الفيديوهات الجديدة للعرافة وتاريخ تنبؤاتها، وبدأت تعمل تقرير عنها وقدمتها للمحقق سونج. لما عرضت وجهة نظرها على الرئيس كان شايف الموضوع بسيط، بس اتفقوا على متابعة الشاب اللي ظهر بمسدس قدام مركز الشرطة بهدوء. على جانب تاني البنت اللي عندها موقع أونلاين لبيع الكيك واقفة ووشها متشنج، وهي مضطرة تعمل شغلها تحت تهديد حبيبها الغريب الأطوار. لما بيوصل عندها بيصر عليها بطريقة سايكو، وهي مش قادرة تتحرك غير إنها تدخل الحمام وتعيط. حبيبها عنده قناة يوتيوب لكن متابعينه قليلين وكل التعليقات سلبية، وده لأنه دمه تقيل على الناس. وفي نفس الوقت أبوها بيرجع البيت وبيفتكر أيام زمان لما كانوا عيلة جميلة، وبنته كانت صغيرة ولابسة قناع وبتلعب معاهم بورقة طاروت. بيرجع للحاضر وهو بيبعت لها رسالة إنه سايب لها الأكل اللي بتحبه، وبيروح المستشفى يطمن على الشاب المصاب، لكن الممرضة بتمنعه من الدخول. الدكتور في الآخر بيسمح له يدخل، بس قبل ما يدخل بيرجع يفتح تليفونه عشان يشوف موعد العلاج، وفي اللحظة دي بتحصل مضاعفات مفاجئة للحالة، وده خلى الطوارئ كلها تتحرك بسرعة. أبوها بيتصل ببنته وبيتهياله إنه سامع التليفون بيرن في المستشفى، لكنه بيكتشف إن ده مجرد هلاوس من ضغط الشغل وتفكيره فيها. بعد شوية بيلاقي فيديو جديد للعرافة وهي بتسحب ورق الطاروت من تاني. في الوقت ده العرافة بتسحب الورق وبتقول إن في شخص نهايته غرقان، وفي نفس اللحظة بنشوف اليوتيوبر السايكو اللي محدش بيطيقه سايق عربيته وهو متوتر جدا وحاسس إن في حاجة غلط. كمان بنشوف شخص مجهول ماسك جثة وبيرميها في المية، والمشهد ده بيخلي المحقق يفتكر بنته وهي لابسة نفس القناع بتاع العرافة. السايكو بيرجع البيت وهو ماشي على أعصابه، وبيدخل يلاقي حبيبته شاكة فيه جدا لما بتشوف هدومه مبلولة. تاني يوم بنت بتجري عند النهر وبتشوف الجثة وتصرخ، والشرطة بتوصل. في المستشفى شون بيكون عند صاحبه، ولما بيسمع الخبر بينهار من العياط لأنه زميله ويوتيوبر مشهور كمان. في موقع الجريمة المساعدة بتحاول تقنع المحقق إن العرافة تنبأت بالحادثة، بس هو بيرد عليها بكل ثقة: لا، الضحية تخلص منها في مكان تاني قبل ما تترمي في المية. المساعدة بتنبهر بتحليله جدا. بعدها بيلاحظوا بنت غريبة في موقع الحادث وبيمشوا وراها. حبيبها السايكو لسه هيطلع كارت محل الكيك، لكن المحقق بياخد الكارت منها عشان يكملوا التحقيق وبيسيبوها تمشي. المساعدة بتقوله إنها شاكة فيها، وهو بيرد بذكاء: لسه معناش أدلة واضحة. البنت بترجع البيت وبتلاقي السايكو نايم نوم الظالمين. بتاخد تليفونها عشان تراجع تحركاته يوم الحادثة، لكن هو بيصحى ويقفشها وهي بتفتش وراه، وبيبدأ يضربها بعنف لحد ما تفقد الوعي. المباحث بتكتشف إن آخر مكالمة للضحية كانت مع شون، وبيطلبوا منه يحدد مكانه فوراً. رئيس المباحث بيعتذر للمحقق كين على أسلوبه المرة اللي فاتت، وبيطلب منه يكمل التحقيق لأنه محقق شاطر. المحقق كين بيلاقي رابط قوي بين الضحايا، وبيحس إنهم قدام قاتل متسلسل لسه في بدايته. في المستشفى شون ماسك تليفون صاحبه اللي فاقد الوعي، وبيلاقي فيديو قديم ليه هو وصاحبه وهم بيلعبوا بالألعاب النارية وسببوا حادثة عربية كبيرة. من خوفه بيقرر يمسح الفيديو فوراً. في نفس الوقت
المحقق سونج بيوصل ومعاه أمر تفتيش لتليفون المريض، والدكتور بيراقب الحالة وهو في قمة توتره من وجود الشرطة. شون وهو في الأسانسير بيتصل بصاحبه لأنه مرعوب من اللي عملوه زمان، وفجأة بيكتشف إن في حد واقف وراه في الأسانسير وبيسأله عن آخر ضحية. كين بيلاحظ وجود شات مجهول وبيطلب من المساعدة تعرف مين اللي ورا الحساب ده. شون بيستغل الفرصة وبياخد تليفون الضحية وبيروح لصاحب الحساب المجهول ويواجهه بالشات، وبيعرف إنهم كانوا بيحاولوا يكتشفوا هوية العرافة الحقيقية. شون بيكتشف إن في شات على تليفونه لمتابعة العرافة، وفي نفس الوقت المحقق كين بيحدد مكان شون وبيروح وراه. شون بياخد عربية صاحبه ويهرب، وبيفتح الشات اللي بين الضحية والعرافة وبيشوف صور ورق الطاروت، وبيلاحظ جملة غريبة كأنها رسالة مشفرة بياخدها لزميله عشان يفك التشفير. لما بيعرف إن اسم المحقق كين موجود في الشفرة بيجري على بيته، لكن كين كان مراقبه وبيقبض عليه بتهمة سرقة معلومات سرية. في نفس الوقت العرافة بتنزل فيديو جديد، وبنشوف البنت في البيت لما بتصحى ومش بتلاقي السايكو. العرافة بتكشف ورق الطاروت وبتقول إن الضحايا المرة دي نهايتهم هتكون عن طريق الطعن. نرجع لشون، بيجيله مكالمة من زميله بيقوله إنه وصل للشخص اللي اشترى الأقنعة وورق الطاروت، ويطلع شخص مشهور جدا. بيروحوا بسرعة على المكان، بيلاقوا مجموعة بنات ومشاهير. شون بيسألهم عن الأقنعة، لكن في بنت بتتكبر عليه وتتجاهله. شون بيحاول يتمسك بأعصابه ويديها ورق الطاروت ويسألها، لكنها بتكسفه وتفكره بصاحبه المحبوس في المستشفى. فجأة شون بيلاقي نظرات هجومية من كل اللي حواليه، بيتوتر جدا وبيفقد أعصابه، لكن زميله بيلحقه ويديله العلاج بتاعه بسرعة. على الجانب التاني، ليه المساعدة بتبقى واقفة مع المحقق سونج وبتتحايل عليه يديها إذن تفتيش لمحل الكيك بتاع حبيب البنت السايكو، لأنها متأكدة إن السر هناك. هو بيرمي لها الملف في وشها وبيقول لها ببرود ما تجيبيش سيرة الموضوع ده تاني، وبيمشي ويسيبها. وهي بتلم الورق بتلاقي إذن تفتيش قديم كانت عاملاه لما بلغت عن اختفاء صاحبتها، وقالت إن آخر مرة شافوها كانت مع حبيبها ده. بتروح مع المشرف بتاعها للمحل، حبيبها بيطلع ببرود ويقول لهم هي عندها اكتئاب وبس، ما تقلقوش عليها. لكن ليه بتلمح كلب واقف عند باب الأوضة وعمال يهرش ويحاول يدخل بالعافية. شكها زاد وطلبت تفتيش الأوضة، بس المشرف رفض عشان مش معاهم إذن قانوني. نرجع للحاضر، ليه بتروح مكتبها وتقرر تخاطر وتزور إذن تفتيش لأنها مش هترتاح غير لما تكشف الحقيقة. في الوقت ده البنت كانت في الحادثة قررت تحن عليهم وتتكلم، وقالت لهم إن الأقمعة وورق الطاروت دول موجودين في كل حتة وأي حد يشتريهم، وفي كمان فلاتر موبايل تغير الصوت والشكل وتخلي أي حد يبقى هو العرافة. المحقق كين افتكر إن بنته كانت فعلا بتلعب بالأقنعة دي وهي صغيرة، فبياخد شون ويروحوا للمحل اللي بيبيع الحاجات دي، وهناك بيعرف إن صاحبه اللي في المستشفى فاق وحالته استقرت. كين بيقرر يفك قيود شون ويسيبه يمشي، بس قبلها بيطلب منه طلب غريب: ساعدني أبعت رسائل لبنتي بطريقتكم عشان ترد عليا. شون عمل له أكاونت فيسبوك وضاف بنته وساعده يكتب أول رسالة. فجأة بيجي تليفون لكين من لي بتقوله إنها حددت مكان العرافة. بيطير على المكان وبيلاحظ حد لابس ماسك وكاب بيهرب من الباب الخلفي. بيجري وراه ويمسكه، ولما بيكشف وشه بيتصدم إنه الدكتور اللي كان بيعالج الضحية في المستشفى. في اللحظة دي حبيبة السايكو بتتسحب وتخرج من المكان من غير ما حد يشوفها. المحقق بيضغط على الدكتور بس مش بيطلع منه بحاجة. لما رجعوا الكاميرات شافوا البنت التنك كانت موجودة هي كمان، فشكهم اتحول ليقين إنها ممكن تكون هي العرافة. الدراما بتوصل لذروتها لما بنشوف اليوتيوبر السايكو ماشي في الشارع وهو بينزف بغزارة من طعنة في بطنه لحد ما بيقع ويفارق الحياة. المحقق كين بيوصل لمكان الجريمة وبيلاقي علامة ماركت على السكينة وبيبدأ يتتبع أثر الدم. وفي نفس الوقت المحقق سونج بيقرر يفرج عن الدكتور لعدم كفاية الأدلة. كين بيحلل مسرح الجريمة ويستنتج إن الضحية كان عارف القاتل كويس. بيروح الماركت ويراجع الكاميرات. حبيبة السايكو هي اللي اشترت السكينة. الموظف بيقوله أيوة هي دي العرافة. شون وهو ماشي في الشارع بيعرف إن الضحية الأخير كان يوتيوبر برضه، بس دمه تقيل ومحدش بيحبه. بيحس إن القاتل بينتقم من كل اليوتيوبرز اللي أذوا الناس زمان. وفجأة حد بيطلع من وراه ويغرز السكينة في جنبه ويخطفه في عربيته. وفي نفس اللحظة فيديو جديد بينزل للعرافة وهي بتقول الضحية الجاية هتكون عن طريق
الطعن والقاتل مستمتع جدا. شون بيفوق وهو مربوط في شنطة العربية وعمال يصرخ محدش هيسمعني. كين بيعرف إن المساعدة ليه اتطردت بسبب تزوير الإذن، وإن جريمة القتل الأخيرة حصلت والدكتور في الحجز، يعني هو بريء. في المشرحة كين بيكتشف إن قاتل اليوتيوبر السايكو مختلف عن القاتل الأول، ده مجرد مقلد لأسلوب العرافة. وبيلاقوا شعرة بنت في مكان الجريمة. سونج بيقول له يا عم ده قاتل واحد، بس كين بيعترض ويقول له الضحية الأولى كانت محتاجة قوة عضلية جبارة عشان تترمي في المية، لكن الجروح دي شغل حد تاني خالص. نرجع لشون بيحاول يفتح تليفونه لكنه فاصل شحن. بيطلع ولاعة من جيبه ويحاول يفك الحبال وهو بينزف وبيصرخ من الوجع، لكن مفيش أمل. وهنا بنشوف القاتل المجهول وهو حابس ضحية تانية عنده ومشغل فيديو العرافة وقاعد يتفرج بكل برود. نرجع بقى لورا شوية ونشوف مجموعة الشباب الطايشة ومن ضمنهم شون قاعدين يفكروا في أفكار مجنونة عشان ينزلوها على القناة. يوم ويشغلوا ألعاب نارية في نص الطريق وفي عربية وراهم تعمل حادثة بسببهم. ساعتها اتوتروا جامد وما بقوش عارفين يرجعوا يساعدوا الناس ولا يعملوا ايه، وخافوا وجريوا. نرجع للحاضر. كين بيحاول يتصل بشون بس تليفونه مقفول، فيروح لآخر مكان كان فيه ويلاقي صاحبه هناك. صاحبه يحاول يهرب منه فيقول له أنا بس عايز أشوفك وأسألك على حاجة، ويوريه آخر سكرينات بعتها له سون قبل ما يختفي. يروحوا على المكان اللي في الصور ويشوفوا كاميرات مراقبة. كين يتصل بليه ويطلب منها تراجع الكاميرات. هي تتردد لأنها قلقانة من سونج، بس توافق وتلاحظ عربية كان متبلغ عنها إنها مسروقة قبل كده، وبتبلغ كين بالطريق اللي مشيت فيه العربية. أما شون فبيلاحظ إنذار حريق، يستخدم الولاعة وورق اللعب اللي معاه ويعمل دخان عشان يشغل الإنذار وحد ياخد باله منه. في نفس اللحظة كين يوصل للمكان اللي العربية كانت مركونة فيه ويلاقي إنذار الحريق اشتغل. يفتح العربية اللي طالع منها دخان ويلاقي شون جوه. وفي آخر اليوم القاتل ماسك تليفونه وبيتفرج على لايف شون من المستشفى وهو بيشكر الشرطة إنهم أنقذوه. فالقاتل يتعصب جدا. بعدها الأخبار تنتشر إن العرافة هي اللي بتخلص على الناس عشان تزيف تنبؤاتها والناس كلها تهاجمها. كين ولي يزوروا شون في المستشفى ويوروه صورة البنت اللي مفروض إنها العرافة، بس هو يقول لهم إن المجرم كان راجل. يسألوه ليه بيستهدف المشاهير وإيه المصيبة اللي عملتوها زمان، بس شون يخاف يتكلم. في نفس الوقت الموظف اللي صور حبيبة السايكو ونشر صورتها على إنها العرافة خلى الخبر يفرقع زي القنبلة والكل بقى يتكلم. الرئيس طلع يزعق وكان هينفخ كين، بس المساعدة ليه ضحت بنفسها وقالت أنا اللي سربت الخبر. وعشان كده المحقق سونج هو اللي مسك الليلة كلها. وفجأة موبايلات الكل رنت في نفس اللحظة، إشعار بفيديو جديد من العرافة. التنبؤ المرة دي كان موت من فوق الكوبري. بنشوف حبيبة السايكو وهي بتنهار من العياط وهي شايفة الفيديو، وبعدها بلحظة بنشوف القاتل وهو شايل الضحية وبيرميها من فوق الجسر ببرود غريب، والضحية تطلع واحد مشهور ومن شلة شون. الفود بلوجر اللي شفناها قبل كده افتكرت ان اليوتيوبر السايكو هو اللي وصل لها اوردر الكيك، ولاحظت من فيديوهاته ان حبيبته هي اللي كانت بتصوره. كلمت شون فورا وبلغته، وشون بدأ يتأكد ان كل اللي بيحصل ده طار بايت بسبب مصيبة الألعاب النارية اللي عملوها زمان. قفل معاها وحاول يكلم صاحبه بس مفيش رد وخرج يجري من المستشفى. نرجع بقى اليوم وفاة اليوتيوبر السايكو. بنشوفه وهو بيحقق مع حبيبته وبيسألها كنت فين؟ قامت جرحت ايده بالسكينة، ولما حاول يضربها فقدت أعصابها وفضلت تطعن فيه لحد ما مات، وده اللي رعبها وخلاها تدخل في حالة اكتئاب حادة. الشرطة راحت تقبض عليها والمحقق سونج منع ليه تروح معاهم، بس هي راحت وراهم من وراهم وللأسف لقيتها فرقت الحياة. على الجانب التاني شون عرف إن صاحبه مات هو كمان وانهار من العياط، بس المحقق سونج وصل وواجهه بفيديو الألعاب النارية وقال له انت خبيت دليل مهم وانت المتهم الأول من دلوقتي، ولبسوها قضية نشر معلومات غلط وتسببها في موت البنت. بس جون قابلها وطلب مساعدتها وهي وافقت بالعافية لأنها عارفة إن القاتل لسه بيطارد الكل والكل في خطر. المفاجأة بقى عند المحقق كين. دخل محل ألعاب ولقى نفس القناع وورق الطرود بتوع العرافة. صاحب المحل شاف صورة بنته هان على موبايله وقال له بصدمة البنت دي زبونة هولندي وبتشتري الحاجات دي دايما. كين الدنيا سودت في عينه وبدأ يشك في بنته. راح شقتها، خبط،
مفيش رد. فتح بالمفتاح الاحتياطي ودخل أوضتها، وهناك كانت الصدمة اللي ما كانش يتخيلها في أحلامه. وفي نفس اللحظة شون ولي بيقرروا يعملوا أخطر مغامرة، وهي إنهم يسرقوا تليفون حبيبة السايكو من قلب أوضة الأدلة في قسم الشرطة. ونخش بقى على اللخص اللي بعدها. شون وليه دخلوا القسم، وشون عارف يجيب المفتاح، وليه سهت العساكر اللي بره ودخلت أوضة الأدلة، وفضلوا يدوروا لحد ما وصلوا للموبايل. بس في اللحظة دي شون كان معدي وخد باله إن باب الأوضة مفتوح. دخل يشوف، ملقاش حد، فعمل نفسه طالع وقفل الباب. أول ما ليه خرجت لقيته ماسكها. قالت له بسرعة: لا أنا بس كنت بحط دليل في مكانه. حذرها وقال لها: لو اتصرفتي من ورايا تاني هفصلك من الشغل خالص. ليه نزلت جري على شون وفتحوا الموبايل، وهنا الصدمة. اكتشفوا إن آخر مكالمة كانت من فندق قريب. نروح بقى لكين. بيتفاجئ إن أوضة بنته هان هي نفس الأوضة اللي كانت بتتصور فيها فيديوهات العرافة، ويلقوا اسم نفس الفندق على ورق في أوضتها. يروحوا الفندق فوراً، وهناك يشوفوا بنت بتراقبهم وبتجري. يلحقوها تقول لهم إنها صاحبة هان، وإن هان اتخطفت، وإن في واحد بيهددها تنزل أخبار كذب، وتحكي لهم إنهم كانوا بيعملوا محتوى العرافة بهزار، لحد ما وصل لهم فيديو ليهم وهم نايمين، يعني حد كان بيراقبهم. كين يشك في الدكتور، نفس الدكتور اللي كان ماسك حالة بنته. يروحوا المستشفى ويكتشفوا من الدكتور هو القاتل. الدكتور كان بينتقم عشان بنته ماتت يوم حادثة الألعاب النارية بتاعت شون وأصحابه زمان. هان تحاول تفك نفسها وكين يوصل لها في آخر لحظة، بس الدكتور يخطفها تاني، فيعملوا حفلة كبيرة عشان يوقعوه في الفخ. الناس كلها لابسة قناع العرافة، وكين مش عارف يلاقيه وسط الزحمة. شون يطلع يعترف قدام الناس إنه هو وأصحابه كانوا السبب في الحادثة زمان، لكن الناس تهاجموا، والدكتور يظهر فجأة ويطعنه. تيجي صاحبة هان وتضرب الدكتور بالنار، وكين ينقذ بنته قبل ما تموت. الكل يفتكر إن القصة خلصت، بس لسه في سؤال مهم: مين اللي بعت للدكتور فيديو الحادثة القديمة وخلاه يبدأ الانتقام؟ الدكتور رفض يعترف بأي حاجة، وقال بكلمات كلها غل: أنا ما كنتش الوحيد اللي عايز يخلص من قرف المشاهير. وفجأة طلع سلسلة مراته اللي كان مخبي فيها سم وشربها قدامهم وهو بيفكرهم بيوم الحادثة، لما مراته كانت بتموت بين إيديه ومحدش رضي يمدله إيد المساعدة. تاني يوم رئيس المباحث طلع قدام الصحافة بكل ثقة وقال: قفلنا ملف العرافة وقبضنا على القاتل. بس الصدمة جت من صحفية واجهته ببلاوي وأخطاء في التحقيق، فسابهم وخلع بشياكة. في الوقت ده صاحب شون فاق في المستشفى وفجر مفاجأة: فيديو الحادثة متلاعب فيه وفيه سر كبير مستخبي. شون بلغ كين فوراً، ولما راشوا عينه مكان الحادثة لقوا آثار رصاص ما كانتش موجودة في التقارير، والمساعدة ليه أكدت إن الفيديو مش من تدبير الدكتور، وإن في حادثة تانية حصلت في نفس اليوم ومات فيها مخبر، وكأن في إيد خفية كانت بتداري على الجريمة الكبيرة. وفجأة العرافة نزلت فيديو جديد صدم الكل، في قاتل تاني لسه حر. وفي نفس اللحظة في حد دخل خنق صاحب شون في المستشفى عشان يسكته للأبد. ومين يطلع القاتل؟ المحقق سونج بذات نفسه، هو اللي قتل المخبر زمان ومسح الكاميرات وزور الفيديو عشان يدفن جريمته للأبد. لكن يا جبل ما يهزك ريح، خطته اتكشفت والشرطة حصرته، وبعد مواجهة نارية وقع في شر أعماله واتقبض عليه، واتقفلت القضية اللي شيبت الكل. شون والعرافة اعتذروا للناس وقرروا يبدأوا صفحة جديدة بعيد عن هوس الشهرة. والمحقق كين حضر حفلة بنته وهو فخور بيها، وكأن الغمة انزاحت عن قلبه. وهنا خلصت الحكاية، وكل واحد فيهم اتعلم إن الغلطة الصغيرة ممكن تكبر وتدمر عائلات بحالها. العبرة من اللي حصل ده كله يا جماعة إن غلطة صغيرة أنت ممكن تكون فاكرها مجرد هزار، بس الحقيقة إنها ممكن تقلب حياة ناس كتير لجحيم ملوش آخر. لازم نستوعب إن السوشيال ميديا مش مجرد لعبة، والشهرة مش دايما معناها نجاح، لأن اللي بيقرر يلعب في الضلمة مسيره في يوم يتفضح في عز النور.
خلي ضميرك دايما صاحي عشان ما تصحاش في يوم تلاقي الماضي بيحاسبك على فاتورة غالية قوي مش هتقدر تدفع تمنها. كل سنة وانتوا طيبين يا أحلى عيلة، ورمضان كريم عليكم. سلام.